Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien et bienvenue dans une nouvelle vidéo. Alors كما كتشوفوا انا لا بواط ا ميرفي بزاف طلبوا مني انني نشرح لي شابيتر اللي ما شرحتهمش في القناة بنفس الطريقة اللي شرحت بها لو شابيتر 1. وهذاك الشيء علاش غادي نبدا معكم اون سيري ا بارتير دوجوردي فيها ليكسبليكاسيون ديال لي شابيتر دو لا بواط ا ميرفي. Alors نبداو دابا بالشابيتر 2. Alors le mardi, jour néfaste pour les élèves, me laisse dans la bouche un goût d'amertume. Tous les mardis sont pour moi couleur de cendre. Alors le mardi نهار الثلاث بالنسبة لسيدي محمد أو بالنسبة للزليف دو مسيد التلاميذ اللي كيقراو في المسيد جور نيفاست يعني نهار مشؤوم نهار ما كيبغيوهش. me laisse dans la bouche un goût d'amertume يعني هذاك النهار كيخليلو في الفم ديالو المذاق ديال المرارة يعني المرورة أولا المرارة المهم المرورة كيخليها له في الفم ديالو. الوغ بيان سور ما غيمكنش أن واحد النهار يخلي لينا في الفم ديالنا المذاق ديال المرورة. الوغ كنحسو بالمرورة ملي كناكلو شي حاجة دونك هنا اوتوماتيكمون غنعرفوا أن هاد ان غو داميرتوم سي اون فيغور دو ستيل. ولكن شنا هي لا فيغور دو ستيل اللي عندنا هنا؟ الوغ غنفهموها بطريقة سهلة. شنو قال لينا هنايا؟ شبه لينا النهار ديال الثلاث بالمذاق ديال المرورة. دونك هنايا عندي اون اسيميلاسيون، عندي هنايا اون كومباريزون تشبيه، ولكن ما عنديش انا هنايا الاداة ديال التشبيه. دونك غتكون عندي هنايا اون ميتافور. tous les mardis sont pour moi couleur de cendre يعني كاع الايام ديال الثلاثاء بالنسبه ليه هو بالنسبه لسيدي محمد couleur de cendre يعني الوان غامقه الوان سوداء يعني ما كيبغيش. يعني حتى هنايا encore une fois شبه لينا النهار ديال الثلاث بلي كولور دو سوندر. دونك غنقولوا ان حتى هنايا عندي اون ميتافور parce que nous avons ici une comparaison sans l'outil de comparaison. عندي التشبيه بدون أداة التشبيه بحال اللي قالنا هنايا tous les mardis sont couleur de cendre. بحال اللي كنقولوا par exemple mon père est un lion. mon père est un lion. بابا سبع. واش الاب غيكون واش انسان غيمكن يكون سبع؟ نو. دونك بغينا نقولوا mon père est comme un lion يعني اما كنشبهوا مثلا الشخصيه ديالو اولا الهيئه ديالو اولا كنشبهوا ولكن ما كنستعملوش اداه التشبيه. Excusez-moi. Il faisait froid. Ma nuit avait été peuplée de cauchemars. Alors كان البرد والليله ديالي كانت عامره اولا كانوا ساكنينها était peuplée كانت عامره بالكوابيس de cauchemar. était ma nuit avait été peuplée de cauchemars. حتى هنا ممكن نقولوا عندي اون فيغور دو ستيل ولا فيغور دو ستيل اللي غتكون عندي هنا واللي هي اون بيرسونيفيكاسيون. يعني هنا منين كنقولوا بوبلي راه جايه هنايا من بوبل يعني الناس. هنايا ما عنديش الناس عندي هنايا لا نوي. دونك هنا غنقدروا نقولوا عندي اون بيرسونيفيكاسيون. Des femmes échevelées menaçaient de me crever les yeux. Alors شنو كيشوف هذوك الكوابيس؟ Des femmes échevelées يعني عيالات échevelées يعني مشعكين ما ماشطينش شعرهم. menaçaient de me crever les yeux وكانوا كيهددوني باش يتقبوا لي عيني. m'envoyaient au visage les pires injures les insultes يعني كيصيفطوا ليا في وجهي المعيور يعني بحال كيسبوه. Parfois, l'une d'elles me balançait à travers la fenêtre et je m'enfonçais lourdement dans le vide. وبعض المرات وحده من هذوك العيالات كتلوحني اولا فوالا كتسيبني من لا فenêtre من النافذه. je criais كنغوت. une main combien douce se posa sur mon front. donc عندي هاد لا فراز هادي شوفوها معايا مزيان. شنو عندي؟ une main combien douce se posa sur mon front. واحد اليد رطبه بزاف تحطات لي فوق الجبهه ديالي. ما غيمكنش ان يد بوحدها. هنايا شنو قلنا؟ une main se posa يعني يد بوحديتها وتنزلات فوق الجبهه ديالي. هنايا عندي اون فيغور دو ستيل واللي كنسميوها لا سينيكدوك. وشنو المعنى ديال لا سينيكدوك؟ هي كنقولوا لا بارتي رومبلاس لونسومبل. الماتان لا غد ليه كنمشي للمسيد
selon mon habitude يعني كما العادة. Le فقيه avait son regard de tous les mardis. والفقيه كان عنده les regards ديالو يعني الشوفات ديالو يعني النظرات ديالو comme tous les mardis de tous les mardis يعني ديال جميع أيام الثلاثاء. احنا غنعرفوا علاش هاد اليوم ديال الثلاثاء مشؤوم عند التلاميذ ديال المسجد. كنرتل les 2 ou 3 versets جوج ولا 3 ديال الآيات qui y étaient écrits. شوفوا معايا هاد لو pronom هذا كيتسمى un pronom complément. شنو قال لينا les 2 ou 3 versets qui y étaient يعني هزيت لا بلانشيت ديالي وبديت كنقرا فيها كنرتل فيها دوك جوج ولا 3 د الآيات اللي كانوا مكتوبين فيها. هنايا مكتوبين écrit فيها qui était écrit اللي كانوا مكتوبين فيها. دونك هذا إلا سألوكم عليه هذا c'est un pronom complément. Il a la fonction d'un complément circonstanciel de lieu يعني qui était écrit sur la planchette. À 6 ans في 6 سنين j'avais déjà conscience de l'hostilité du monde et de ma fragilité. يعني ديجا منين كانت عندي 6 سنين كنت واعي j'avais déjà conscience كنت واعي بلوستيليتي يعني بالقساوة بالقسوحية. عندي هنايا de l'hostilité du monde يعني القساوة ديال الدنيا et de ma fragilité يعني منين كانت عندي 6 سنين وأنا واعي بالقساوة ديال الدنيا والرطوبة ولا النعومة ديالي أنا ولا الهشاشة ديالي أنا. شنو عندي هنا جوج ديال ليمو ياك شنو قلنا هنا القساوة وهذه العكس ديالها وعندي في نفس الجملة هاد لا فيغور دو ستيل كنسميوها لونتيتيز. شنو هي لونتيتيز؟ هي منين كيكون عندي دون لو ميم énoncé deux mots opposés يعني mettre en parallèle deux mots ou bien deux expressions ou bien deux notions tout à fait contraires. بحال منين كنقول par exemple je préfère mourir au lieu de vivre dans ce monde يعني كنفضل انني نموت على انني نعيش في هذه الدنيا. عندي نموت وعندي نعيش هما جوج ديال لي مو اللي هما مضادين وفي نفس الجمله هذه كنسميوها لونتيتيز. je connaissais la peur je connaissais la souffrance de la chair au contact de la baguette de cognacier. alors شنو عندي هنايا دو مو كي سو ريبيت. هيا عندي هنايا je connaissais ou la deuxième حتى هي je connaissais. alors غتقولوا لي هنا عندي une répétition c'est une répétition ولكن في نفس البلاصه كاين هاد لا ريبيتيسيون. هادي عندي جو كونيسي هنا وعندي جو كونيسي هنا في لو ديبي دو لا فراز وهنا عندي في لو ديبي دو لا فراز. منين كتكون عندي لا ريبيتيسيون دو دو مو ولا دو اكسبرسيون ولا دو برونون ولا كما كانوا كيكون عندي التكرار ديال جوج الكلمات في نفس البلاصه في البدايه ديال الجمله كنسميوها اون انافور ما كنسميوهاش اون ريبيتيسيون. الوغ شنو جو كونيسي لا بور يعني عرفت انا كنت كنعرف الخوف. Je connaissais la souffrance de la chair au contact de la baguette de cognacier يعني كنت كنعرف انا المعاناه ديال اللحم منين كيتلاقى مع لا باغيت دو كونياسي. لا باغيت دو كونياسي هي داك العصا اللي كان كيضرب به الفقيه التلاميذ ديالو. Mon petit corps tremblait dans ses vêtements trop minces. و mon petit corps يعني الجسد ديالي الصغير كان كيترومبلي كيترعد dans ses vêtements trop minces في وسط الحوايج ديالو اللي هما رقاقين. J'appréhendais le soir consacré aux révisions. كنكون عارف ان الليل il est consacré seulement pour la révision يعني كنخصصو ولا مخصص للمراجعة. Je devais selon la coutume خاصني على حسب العادة les coutumes réciter les quelques chapitres du Coran que j'avais appris depuis mon entrée à l'école. donc شنو كيديروا في داك النهار؟ دابا حنا جينا لهاد الهضره انهم كيخصهم في داك النهار ديال الثلاث يعرضوا كاع هادوك الايات اللي حفظوا من نهار دخلوا لولد العام. je devais selon la coutume réciter يعني نعرض les quelques chapitres هادوك الايات ديال القران que j'avais appris اللي انا كنت حفظت depuis mon entrée à l'école من نهار دخلت انا المدرسه. à l'heure du déjeuner
لو ميتر me fit signe de partir. في الوقيته ديال الغدا لو ميتر me fit signe يعني عطاني علامه باش نمشي. جاكروشي ما بلانشيت. الوغ شوفوا في الاول كانت عندي جو ديكروشي ما بلانشيت يعني كنحيدها كتكون معلقه في الحيط كنحيدها. جاكروشي يعني كنعلقها. جونفيلي مي بابوش كي ماتوندي على بورت دو مسيد. جونفيلي يعني كنلبس مي بابوش يعني البلغه ديالي كي ماتوندي على بورت دو مسيد اللي كانوا كيتسناوني على بورت دو مسيد. اي جو ترافيرسي لا رue. شنو عندي هنايا لي بابوش وعندي لو فيرب اتوندي. نورمالمون شكون هو اللي كينتظر؟ ما يمكنش ينتظر جماد، اللي كينتظر هو انسان. دونك هنايا عندي اون فيغور دو ستيل. وشنو هي هاد لا فيغور دو ستيل؟ هنايا عندي اون بيرسونيفيكاسيون. شنو هي لا بيرسونيفيكاسيون؟ هي منين كنعطيو حنايا واحد لا كاليتي ديال الانسان كنعطيوها للجماد كنسميوها هادي اون بيرسونيفيكاسيون. اي جو ترافيرسي لا rue وكنمشي لقطاع الطريق. ما مير مو روسو اسي فروادمون. دونك دابا رجع للدار. ما مير مو روسو اسي فروادمون يعني تلقات له ولا استقبلاتو ببروده. علاش؟ il souffrait d'une terrible migraine يعني كانت فيها الشقيقه، كانت كتعاني من الحريق ديال الراس الشقيقه. pour enrayer le mal باش تهدن هذاك الحريق elle avait les tempes garnies de rondelles. les tempes هما النوادر. les garnies de rondelles de papier copieusement enduites de colle de farine. donc باش كانت كتهدن الحريق كانت كدير واحد لي رونديل، واحد الدوائر ديال الوراق ياك، وكانت كتلصق فيهم لا كول دو فارين، كانت كتلصق فيهم الطحين عجينه وكديرها في دوك لي رونديل دو بابي وكديرها في النوادر ديالها باش كتهدل ليها الحريق ديال الشقيقه. لو ديجوني فو امبروفيزي يعني لو ديجوني كان غير ديبانات وصافي، لحقاش مريضه ما غتقدرش انها دير الغدا، دونك غير ارتجلات في الغدا، غير اخترعات شي حاجه وصافي باش ديبانيو. alors fut improvisé et la bouilloire sur sa chanson يعني كيغني الاغنيه ديالو. شنو عندي هنايا؟ سي ان اوبجي اللي هو لا بويوار الغلاي. هذه لا بروميير شوز. ودوزيامون شنو قالنا عليه؟ اونتاما تيميدمون سا شانسون يعني هنايا هذاك الصوت اللي كان كيدير داك الغلاي وهو فوق النافخ، هو فوق العافيه وهو كيغلي. دونك هنا الا كومباري او لا الا بيرسونيفي يعني هنايا عندنا اون اوتر بيرسونيفيكاسيون. حتى هنايا عندي لا بيرسونيفيكاسيون لا فيغور دو ستيل. هنايا عطينا لا كاليتي ديال الانسان هو اللي كيقدر انه يغني. الوغ عطيناها لمن؟ عطيناها الغلاي. دونك هنا عندي اون بيرسونيفيكاسيون. لاله عيشه اون انسيان فوازين. دونك شنو عندي هنا؟ لاله عيشه. وشكون هي لاله عيشه؟ اون انسيان فوازين. هنا حتى هنا عندي اون فيغور دو ستيل. علاش؟ حيت في لا بروميير هاد لو مو هذا لاله عيشه شنو درنا ليه من بعد؟ قدمناها on a présenté يعني بحال on a remplacé le premier mot par un groupe nominal. عيشه شكون هي عيشه؟ جاره قديمه. دونك هاد لا فيغور دو ستيل كنسميوها اون périphrase. ou la périphrase هي remplacer un mot par un groupe de mots. علاش كنغومبلاسيو؟ علاش كنعوضو؟ باش كنقدموها، باش كنزيدو اللي ما كيعرفش شكون هي لاله عيشه كيعرفها. الوغ شكون هي لاله عيشه؟ اون انسيان فوازين va nous rendre visite. alors جات باش تزورنا. ma mère l'a reçu en se plaignant de ces mots tant physiques que moraux. alors هي استقبلتها لا مامون ديالو وهي كتشكي عليها s'étendait sur les souffrances de telle partie وكتوالف واحد الوجع ديال واحد البلاصه عندها في لو كور ديالها. serrait violemment des deux mains sa tête empaquetée dans un foulard وكانت كتزير بيديها بجوج، كتزير على الراس ديالها اللي كان مغطي في واحد الفولار. لاله عيشه lui prodigua toutes sortes de conseils. ولاله عيشه لوي بروديغا يعني عطاتها جميع انواع النصائح. شنو قالوا لنا هنايا؟ لوي بروديغا
toutes sortes de conseils وعطاتها جميع انواع النصائح. هنايا منين كنقولوا عطاتها جميع انواع النصائح راه ما نقدروش اننا نعطيو جميع انواع النصائح. الوغ هنايا عندي اون اكزاجيراسيون يعني زادت فيه واللي كنسميوها ليبربول. الوغ ليبربول هي المبالغه اون اكزاجيراسيون. الوغ il lui indique un فقيه dans un quartier éloigné يعني دلاتها على واحد الفقيه اللي كاين اولا اللي في واحد الحومه بعيده. دون les talismans faisaient un miracle كيديروا معجزات. حتى هنايا عندي اون اوتر ماشي بيرسونيفيكاسيون عندي اون ايبربول. حتى هنايا عندي مبالغه اكزاكتومون عندي المبالغه اللي هي ليبربول ولا اكزاجيراسيون. جو me tenais timide et silencieux dans mon coin. انا كنت جالس حشومي وساكت في واحد القنت. La visiteuse remarqua la pâleur de mon visage. و la visiteuse يعني الزائرة يعني اللي هي لاله عيشة remarqua la pâleur de mon visage يعني لاحظت الصفورية ديال الوجه ديالي. ما بغيتش نزيد نطول عليكم لا فيديو بزاف غادي نوقفوا هنايا نخليوكم اون بروميير بارتي وغادي نكملوا لا سويت دون اون اوتر فيديو. غنحاول كل نهار ان شاء الله نحط لكم اون بارتي. اي فوالا ا تري بيانتو.